السلام الخوت، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اكزرسيس ماتكو. اليوم غنشوفو التمرين رقم 14 بالنسبه للميكانيك دو بوان ماتيريال. غتلقاو تي دي صندوق الوصف ان شاء الله. تمشيو للتمرين 14 تيتخدموه اللي كيدوي على الباز دو فريني ولا الغوبير دو فريني ولا كنقولوا لي كوردوني كورفيلين. قال لك لابسيس كورفيلين دون بوان ماتيريال ام ديكري 20 اون سيركل دو غايون ار اي اس دو تي. ديك اس دو تي اللي دوينا عليها في الغوبير دو فريني، داك طول القوس هي واحد على جوج ا تي او كاري زائد بي تي. ا اي بي اي طون دي كونستون. هاد ا و بي هما واحد الثوابت. قال لك السؤال الاول اكسبريمي دون لا باز دو فريني طون ان و بيتا les accélérations tangentielles et normales de n. صافي غنجبدو داك لاكسيليراسيون طونجونسيال و النورمال ديال ان انطلاقا من العلاقات ديالنا، حيت دابا اس دو تي راه عندنا. السؤال الثاني قالك دو دوير لو موديل دو لاكسيليراسيون دو ان. من بعد نجبدو الموديل ديال لاكسيليراسيون دو ان. اذا هنا هاد الورقه هادي راه داير فيها اي حاجه نقدروا نحتاجوها بالنسبه للغوبير دو فريني. عندنا الفيتيس كتساوي لنا دي دو اس سور دي تي فوا الفيكتور طونجونسيال اللي هي اس بوان فوا الفيكتور طونجونسيال. l'accélération كتساوي لنا l'accélération tangentielle fois τ plus l'accélération normale fois n. a tangentielle fois τ كتساوي لنا d v sur dt fois le vecteur tangentiel. و n fois le vecteur normal كتساوي لنا v1 fois d de t sur dt d de τ sur dt. و v de m dans r هي v fois τ. an هي vm au carré على rc. d de m هي d s fois τ. v دو ام دون ار هي دي دو اس سور دي تي. هادشي راه شرحناه مزيان بالنسبه للغوبير دو فريني. تمشي غتلقى هادشي هذا كامل برهنا عليه وشرحناه من جا. اذا دابا نبداو اول حاجه اللي قالك اكسبريمي دون لا باز فريني دونك لي زاكسيليراسيون طونجونسيال اي نورمال دو ان. نجبدو لاكسيليراسيون طونجونسيال و نورمال ديال ان. قبل ما نجبد لاكسيليراسيون طونجونسيال نورمال، ها لاكسيليراسيون طونجونسيال هي دي ديال في ام سور تي. ولكن انا في ام ما عنديش، يعني خصني نجبد بعدا في ام باش نقدر ندوي على لاكسيليراسيون طونجونسيال. صافي. اذا خصنا نمشيو نجبدو اول حاجه في ام اللي هو الموديل ديال الفيتيس. صافي. اذا الموديل يعني بديت في ام سور دي تي. الا لاحظتي معايا هنايا بلي في ام راه هي دي دو اس سور دي تي، يعني خصني ندير الاشتقاق ديال هادي باش نلقى الموديل ديال في ديال الفيتيس. من بعد عشان نديرو الاشتقاق داك الموديل غيعطيني داك الفيكتور طونجونسيال. اذا بالنسبه ليا هنا غادي نكتب اسم التمرين 14. نكتب داك اس دو تي حتى نحتاجها. عطاليا هي واحد على جوج ا تي او كاري بلس بي تي. هادي بالنسبه حيت ان او بي راهما دي كونستون. السؤال الاول قالك لاكسيليراسيون طونجونسيال اي نورمال. نجبدو لاكسيليراسيون طونجونسيال و نورمال. بالنسبه لاكسيليراسيون طونجونسيال ا تي شنو هي؟ ا تي هي دي دو في دو ام دون ار سور دي تي. مزيان بارابور هنا ا ار. وبالنسبه لو في بلا فيكتور في دو ام دون ار شنو هي دي دو اس سور دي تي. اذا نحسبوا هاد في ام دون ار ومن بعد نديروا لها الاشتقاق بارابور على طون. اذا بالنسبه لهنا في بلاش ما ندير فيكتور في دو ام دون ار ندير الاشتقاق لهادي، يعني هي هنا بارابور على ار يعني تي سور دي تي. نفتح القوس هنا نكتب اس دو تي. شنو هي اس دو تي؟ هي واحد على جوج ا تي او كاري بلس بي تي هنا بارابور ار. اذا بالنسبه ل في دو ام دون ار كتساوي لي هنا الديريفي ديال واحد على جوج ا تي او كاري. بالنسبه ل ا كونستون واحد على جوج كونستون يخرجوا هذه واحد على جوج. بالنسبه للديريفي ديال تي او كاري شنو هو جوج تي. وهنا الديريفي ديال بي تي شنو راه هو بي. اذا بالنسبه ل في دو ام دون ار اش كيساوي ليا؟ هنا لاحظ معايا جوج اللي في المقام مع جوج اللي في البسط مشات، وهنا ا تي زائد بي غتبقى لي ا تي في دو ام دون ار هي ا تي بلس بي. اذا هذه هي
الموديل ديال الفيتاس غيكون بدالة الزمن خرج لينا. دابا نخرجوا هاد لاكسيليراسيون طونجونسيال ا تي. شنو هي لاكسيليراسيون طونجونسيال؟ ملي غنبغيها انايا بالفيكتور غنضربها في داك الفيكتور طونجونسيال اللي هو طون. صافي. اذا الا بغيت انا ا تي يعني لاكسيليراسيون طونجونسيال شنو هي ا تي الموديل ديالها فاش فوا فيكتور طونجونسيال طون. اذا بالنسبه للموديل ديالها شنو هو دي دو في سور دي تي بارابور ا ار، يعني هي دي ديال في دو ام دون ار سور دي تي بارابور ا ار. يعني بالنسبه ل ا طونجونسيال شنو هي دي سور دي تي، شنو هي في ام دون ار؟ راه هي في ام دون ار هي ا تي بلس بي. هنا بارابور ا ار غندير الاشتقاق بي كونستون، الاشتقاق ديالها شحال؟ زيرو، والاشتقاق يعني ا تي شايف الاشتقاق ديال ا تي ا كونستون تخرج، الاشتقاق ديال تي هو واحد. اذا بالنسبه للموديل ديال ا طونجونسيال شحال هو ا اللي عطاني في التمرين. اذا بالنسبه لاكسيليراسيون طونجونسيال شنو هي ا فوا الفيكتور طونجونسيال. اذا هذه بالنسبه لاكسيليراسيون طونجونسيال. الا بغينا لاكسيليراسيون نورمال، صافي شوفوا العلاقه ديال لاكسيليراسيون نورمال. ها هي لاكسيليراسيون نورمال شنو هي؟ هنا نسيت في الفيكتور نورمال يعني نديت في لاكسيليراسيون نورمال شنو هي في دو ام دون ار او كاري على ديك ار. راه عطانا هو دوالنا على ار، قال لك باللي اون سيرك دو غايون ار. يعني دابا الا بغيت لاكسيليراسيون نورمال غنطبق هاد العلاقه هادي. هاي لاكسيليراسيون نورمال. دابا لاكسيليراسيون نورمال ا ان. شنو هي ا ان؟ فيكتور. راه هي الموديل ديال ا ان فوا فيكتور نورمال. الموديل ديال ا ان شنو هي في دو ام دون ار او كاري علاش على داك ار داك الغايون هنا بارابور ار. اذا بالنسبه ل ا ان شنو هو في ان؟ خصنا نحطو في ان دون ار هو اللي حسبناه. هذه ورقه وحده اخرى مهم ديال التمرين السابق. هاي في ام دون ار هي ا تي بلس بي. صافي هي ا تي بلس بي. اذا هنايا شنو غنديرو؟ ا تي بلس بي هذه او كاري مقسوم على اش؟ على ار. اذا هذا هو الموديل ديال ا نورمال. صافي ا نورمال شنو هو؟ ا تي بلس بي الكل او كاري الكل على ار. اذا هذا هو الموديل. اذا الا بغينا ا نورمال شنو هي ا تي بلس بي او كاري سور ار. هادي فاش في الفيكتور نورمال. اذا هذه هي لاكسيليراسيون نورمال. صافي اذا هكا كنكون جبت لاكسيليراسيون نورمال شحال هي. نشوفوا شنو طالب منا دابا هو. اذا هو طالب مني السؤال الثاني دودوير لو موديل دو لاكسيليراسيون دو ام. اذا الموديل ديال لاكسيليراسيون دو ام شنو هي لاكسيليراسيون دو ام دون ار في الغوبير دو فريني ولا هنايا السؤال الثاني ولا في الكوردوني كورفيلين؟ راه هي لاكسيليراسيون طونجونسيال في الفيكتور طونجونسيال بلس لاكسيليراسيون نورمال في الفيكتور نورمال. اذا بالنسبه ليا هنايا الا بغيت الموديل يعني ا دو ام دون ار اللي هي الموديل ديال هاد ا دو ام شنو هي الغاسين ديالها ا طونجونسيال او كاري بلس هاد ا نورمال او كاري. مزيان. اذا بالنسبه ل ا دو ام دون ار شنو هي الغاسين. شنو هي ا طونجونسيال؟ رجع معايا الورقه. ا طونجونسيال شنو كتخرجات لنا؟ ا طونجونسيال هاي ا طونجونسيال هي ا. اذا هنا هي ا وهنا او كاري. ا طونجونسيال كتخرجات هي ا. وبالنسبه ل ا نورمال هاي يعني هنا زائد هادي او كاري، يعني هاد ا تي بلس بي او كاري على ار هذا كامل شنو او كاري. اذا بالنسبه ل ا دو ام دون ار شنو هي الغاسين ديالاش ا او كاري بلس هنا تحت ار او كاري والفوق شنو عندي ا تي او كاري بلس بي الكل او كاري الكل او كاري يعني اس 4 جوج في جوج هي 4 يعني ا تي بلس بي هنا اس 4. اذا هذه هي الموديل ديال لاكسيليراسيون
نورمال. صافي هذا هو الموديل ديال لاكسيليراسيون، ماشي لاكسيليراسيون نورمال وانما لاكسيليراسيون كامله. اذا الموديل ديال لاكسيليراسيون راه هو هذا، هو الغاسين ديال لاكسيليراسيون نورمال بلس او كاري بلس لاكسيليراسيون طونجونسيال او كاري. اذا كنكونوا سالينا هاد التمرين رقم 14، نشوفو ان شاء الله في الحصه المقبله مع التمرين رقم 15 اللي تا هو كيدوي على الغوبير دو فرين.